مصلي سنة ما مزين وهسه دقب دقب هسه ما بعدنا موالين. انتو شباب ليش كل ساعة كل ما يطول شعره تقول شعرك حلو لتقصة وناس تقول شعرك مو حلو قصة؟ وهسه انا 24 ساعة اني قلت افكر بهذا الشي، قلت خلي اشوف شعري طويل، انا اكره الشعر الطويل، هاي اول مرة انا هيك اسوي شعري بهذا الطول، قلت خلي اسوي هالتجربة قبل ما اصير شايب. طبعا بنتي خايفه تقول خاف ما اطلع حلو، تقولي لك لك لا زين لك لا لا ولك ولك ليش تسوي ولك خوف انحس خرب انه وحشون زينك ما سوى شيء سهل درجة تزعلانين لدرجة تردون ابوكم شق ما يزين بالماكينة. شوفوا حتى زعل اخوانا زعلوا، شو والله دخله زين شعرك شعره ضاع الشوارب عشان هذا الشعر. ايش سويتوا بيا رحمة دينكم؟ نشوف اخونا الصغير نشوفوا له هاي القصة هيك احلى؟ لا مو حلو. زين انت يا يوسف شو وقت الزين رحمة لاهلك؟ انا ما اريد ازين، انت هاي شعري مو شعركم هيك احلى؟ لا هيك مو حلو. شوفوا زوجته صوت لي رفض هاي قراصة تذكروا من زينتوا شعري قبل كم سنة؟ ولك يا ابويا بابا راسك طلع كأنك عبورة، وليش زينت اقراع؟ راح اشوف شكلي هذا الاصغر. شوف ما عرفني بالبداية يشوف هذا منو؟ وعشان باوحلي بسم الله عندي شوارب لك على روحي انطي شعري هكا هيك احلى. تعال انت ابو شعر الطويل تعال خل طول شعرك بالزايد. تابعنا اللي عنده تيك توك، تابعنا اللي عنده تيك توك، تابعنا اللي عنده تيك توك، تابعنا حطونا لايكات لايك كومنت. I'm here singing and poets on
you
هنا إنه منظر خلاب يا
لو الكعبة خير روح انقذ، خير روح انقذ. Thank you.
Dennis? Click the link down below.
Thank you.